صنعوا jus de carotte، هما زروديه كيما نقولوا حنايا في الغرب. غسلتها ونديرها تفيض. هيا بعد ما طحنتها غادي دروك نزيدها بال blender، ندير اضافات، ندير ياغورت روما، ياغورت تاع abricot ولا خوخ، وندير الليمون، واللي عندها عصير تشينا ماذا بها تزيدها، والسكر طبعا على حسب الذوق. يعني بعد ما طحنتها bien بال mixeur، جبتها راني نصفي فيها، زدت عليها الماء وراني نصفي فيها bien. من بعد نزيدو الاضافات الاخرى. ها هو العصير. للملاحظه، انا هذاك اللي وسيت عاودت رديته، درتها في الصفايه غير باه نشوف لا كان باقي هذوك الحبيبات تاع الطروفه تاع الزروديه وكاع، صبتها مطحونه كيما la purée. شو كي راهي هيا. وهنايا زيدي الماء، كان يبغيه ثقيل وكان يبغيه كيما jus خفيف. انا نبغي شوية ثقيل، مع غادي نزيد فيه دروك les pots تاع yaourt. Voilà، ها هما انا درت هذا، كل واحد ويدير دانون ولا هذا. درته بذوق الخوخ، ندير زوج علب والسكر وعصير الليمون، نعصرها ونصفيها ونزيدها وندورو هادو وندورو السكر على حسب الذوق، وزيدي الماء حتى شوية يخفف، ما ديريش ثقيل هذه الدرجة. من ندير هذا le pot، les deux pots تاع ياغورت، غادي نزيد نميكسيه باه يدخل bien الياغورت مع الخليط تاع الجزر. ها هي la texture بعد ما ضفت هذيك الياغورت وزدت الليمون، راهي باينة ها هو. وغادي نزيد السكر. شتاو انا هذا عندي الاناء صغير بزاف، غادي نقسمه في قرع، كل قارورة ونزيد عليها الماء على حسب la texture تاعي اللي راني باغيتها تاع ال jus. وهذا صحي بزاف و naturel، طبيعي وما يضرش ومليح. نعرفوا بلي الجزر الزروديه مليحة للرؤية، ماذا بيا دوروها هكا ويشربوها الصباح، au lieu با يشربوا قهوة هكا على الصباح، يشرب un jus ما راه فيه لا l'acide، ما فيه بيكربونات، ما فيه والو، كلش طبيعي هكا. يعطيها للدراري، même حنا كبار تشربيه الصباح، شباب طبيعي ما يضرك لا في صحتك لا والو. راه كاينه الزروديه ما شاء الله، واحد يطحن ويديرها وسهلة، ما تكبرش الوقت، عندك كاع نص ساعة وانت حضرتيها. Voilà هو البنات دار لي يوطرو ونص، ها هو تاع قرعه تاع سعيدة تحمرت لي، وها هو كاس. عاد هذا الكاس راه ثقيل، نجم نزيد عليه قد نص كاس تاع ماء كما قلت لكم، ودوروا السكر على حسب الذوق. وكاين اللي سبحان الله diabétique ولا ما يشقاش ديري السكر وشربيه ويجي صحي وشباب، وشربي ديريه قبل يبرد وساهل وبمكونات نجمو نقولوا هذه مكونات موجودة في البيت، ما كاش اللي ما يديرش زروديه في الدار. نتمنى تجربوه وشربوه نتوما وليداتكم، وشكرا. ما تنسونيش ب j'aime والاشتراك في القناة، والى الفيديو مقبل. الله يفرح وليداتكم لهم يفوتوا في الباك، الله يجعل ان شاء الله نهار الحد كل بنت يدخل لها الزغاريت. الى الملتقى في امان الله.